احنا باذن الله كده هناخد المحاضرتين بتوع الكف، هم صغنطوطين وسهلين ولطاف باذن الله بالنسبه لك. وهيفيدوكي باذن الله لما تنزلي صيدليه. تمام كده؟ يعني ايه كف؟ يعني كح. امتى الواحد مثلا بيبدا يكح؟ لو شم حاجه مش مناسبه، لو بدا مثلا دخل ميه، لو شم تراب، الحاجات دي كلها. فهي الكحه هي عباره عن وسيله دفاعيه الجسم بتاعنا بيبدا يلجأ لها علشان يتخلص من اي او فورين بودي دخل الجسم بتاعنا، علشان ما يعمل لناش اي انسداد في البصوي، اي التهاب في البصوي بتاعنا. تمام كده؟ طيب، بيقولك ان هي بيكون ليها adverse physical و physiological consequences. يعني ايه؟ الواحد مثلا لو قعد يكح كده ورا بعض، اكيد بعد كده هتلاقي الشيست بتاعه وجعه، صدره وجعه، بالابدومينال ويل، بالديافراجم. حتى كل الناس اللي بتكح هتلاقي الضلوع بتاعتها وجعتها، فده سايد افكت. الفسيولوجيكال اللي يكح على طول ده، او بيقعد يكح لفترات طويله، ممكن يكون لا قدر الله معرض لان هو يدخل في ازمه. فعلشان كده الكف برضه مش بيكون ليها سايد افكت او ادفيرس فيزيكال وايه فيسيولوجيكال كونسيكونسز. طيب، بيقولك احنا بنقسم الكف على حسب المده اللي هي قعدتها لاكيوت وسب اكيوت وكون. تمام كده؟ اكيوت لو قعدت اقل من 3 اسابيع، سب اكيوت من 3 ل 8 اسابيع، كونك لما تقعد اكتر من 8 اسابيع. تمام كده؟ طيب، بالنسبة بقى للباثوفيسيولوجي بتاع الكف، بيقولك الكف هي بتحصل طبعا لو الجسم بتاعنا او احنا شمينا تراب او اي فورين بودي دخل. بيقولك اول لما الجسم بتاعنا يشم التراب ده، الافنت نيرف او الافنت او النيرف اللي موجود في المكان ده بيبدأ يبعت للكف كنترول سنتر، اللي هو المركز الكف في البين. تمام كده؟ بيقول له خد بالك يا مخ، في حاجة دخلت، حاجة غايبة. يبدأ الميكانيزم او ازاي بتحصل الكحة. هي بتكون عبارة عن حاجتين. تمام كده؟ زي شهيق وزفير. الشهيق بيبدأ يحصل البيشنت او احنا بنبدأ ناخد كده نفس عميق. تمام كده؟ بعد كده اللي هو ديب انسبيريشن، بناخد نفس عميق. بعد كده بيحصل كلوج للجلايتس اللي هو لسان المصباح. بعد كده بيحصل، فنتيجة لكده بيحصل كونتراكشن في الجسم، الصدر، الابدومينال وول والدايفراجم. تمام كده؟ ان البيشنت او احنا لما ناخد النفس بتاعنا كده تحس ان في بريشر بدأ يتكون لحد ما نطلع. البريشر ده بيقولك بيوصل لايه 300 ملم زئبق. طيب، لما الجولايتس بعد كده بقى علشان نطلع الهواء ده، بيبدأ الجولايتس يتفتح. تمام كده؟ وبيبدأ الجسم بتاعنا يرطد اي حاجة دخلت بفلوسيتي من 11 ل 15 متر بالثانية. تمام كده؟ مش عارفة هو ايه المشكلة بتاعته، بس عشان اللاب علق. طيب، بيقولك بقى ايه، اغلب الابر respiratory tract infection ممكن بتحصل نتيجة فيروس، اللي هو زي اللينو فيروس والفيرال انفلونزا. تمام كده؟ باقي 10% من الإصابة بالفيلسبياتو بتبقى نتيجة بكتيريا زي الستريبتوكوكس والهيموفلس والكليبسيلا والستاف. تمام كده؟ طيب، احنا بيقولك الكلينيكال فيتشر بتاعة الفيرال كاف، اللي ممكن اشوفه تاني غير الكحة لو عندي فيرال انفكشن. بيقولك ممكن يبقى فيها فيفر، سخونية، ممكن يحصل سبيوتم برودكشن او يبدأ يظهر عندنا بلغم. الاعراض غالبا بتسوء بالليل، ان الكحة بتزيد اكتر بالليل. تمام كده؟ طيب، بيقولك ان هي بتستمر ما بين 7 ل 10 ايام. الديوريشن لاكتر من 14 يوم، ده كده اكيد في حصل ايه سكندري بكتيريال انفكشن، او الانسان كمان جه فوق الفيرال بكتيريا انفكشن. تمام كده؟ طيب، ممكن يحصل كومبليكيشن مع الكحة، اكزوشن، ان المريض يبقى تعبان، في وجع في جسمه، الهوسنس، الصوت بتاعه مبحوح كده زي ما بيقولوا. كمان يحصل يونا انكونشيوس في الجياتك في الناس الكبار، اللي هو ساعات مع الكحة الكتير او المتكررة ممكن ينزل شوية من البول، او مش بيكون بيعرف يتحكم في البول بتاعه. تمام كده؟ طيب، الكومن كومبليكيشنز، الليست بقى كومن كومبليكيشنز
ممكن يحصل كاردياك ديس اريثميا، يعني عدم انتظام في ضربات القلب. ممكن يحصل هيب فراكشر، ان الضلوع تبدأ تتكسر. ده لو الكحة بقى شديدة خالص من عزم الكحة والبيجر اللي بيحصل في المنطقة دي، ممكن يحصل ايه، زي شاخة او كسر في الضلوع المحيطة. تمام كده. طيب احنا علشان نفرق بقى، احنا يعني انا دلوقتي المريض عندي بيكح، هل مثلا اي مريض عندي هيجيلي الصيدليه هيكح اقول له خد دواء كحه؟ لا، لازم ان انا اساله شويه اسئله، اخد منه هيستوري كويس، بحيث اتاكد ان هو اوكي خلاص عنده كحه، ومثلا الكحه دي فيال، هديله مثلا دواء كحه يهدي معاه الكحه، او يطرد معاه البلغم، او ينشف البلغم، ايا كان، وهو باذن الله هيخف، مش محتاج ان هو يرجع للدكتور. تمام كده. طيب اول حاجه اساله، هل مثلا انت عندك كحه ناشفه ولا ببلغم؟ طيب لو قال لي ببلغم، لازم اتاكد من السبيوتم كولر او لون البلغم. بيقولك هو لو ميكويد، ميكويد يعني اللي هو الابيض والشفاف العادي بتاعنا ده ما فيش اي حاجه، ده كده ان هو كحه ما فيهاش اي حاجه، مش محتاجه اي انتي بايوتيك او اي حاجه. طيب لو هي لونها مصفاه او مغداه او بني شويه، ده معناه ان في بكتيريال انفكشن، فده لازم ياخد انتي بايوتيك، فلازم يرجع للدكتور بتاعه يكتب لي ايه، انتي بايوتيك. طيب الميوكوبيولنت يعني زي تخين شويه، بيقولك مش شرط ان هو ايه يبقى بكتيريال، مش لازم ميوفيه، عادي بتبقى تبع الفيال، ان بيبقى الفيسكوسي بتاعته تقيله شويه. طيب الهيمتوبسيس دي يعني في اللي هي راست كولر، يعني لونه مصدي او لونه غامق. تمام كده. ده بيكون دليل ان في نمونيا. طيب لو بينك تنت، ده معناه ليفت فنتريكال فيلير، يعني عنده مشكله في القلب، في البطين الايسر، فده محتاج يرجع لدكتور بطنه وقلب. ده كده كارسينوما لا قدر الله، او في ايه، كانسر في الرئه او حاجه من كده. طيب البيشنتس اللي بيجي لهم سبيوتم with brighted blood، يعني لونه احمر كده فاتح، ده ممكن، او احمر خفيف، او مسحوب خالص ومرة واحدة، ممكن ده يدل من عزم الكحة، ممكن يكون حصل رابتشر للفيسلز، فده مش شرط ان هو يعني بكتيريال انفكشن او محتاج انتي بايوتيك او حاجة خطية يعني. لا، ساعات بيحصل رابتشر للفيسلز، او الفيسلز المحيطة بتبدأ تفرقع من عزم طبعا الكحة المتكررة، فده عادي مفيش اي مشكلة. تمام كده. طيب لازم برضه اساله، طيب خلاص احنا عرفنا اللون، طيب هو مثلا القوام بتاعه او شكله ايه، او وصفهولي اكتر. بيقولك لو هو سن وفوسي، فوسي يعني في زي رغوه كده، دي يعني عارفه اما تعملي كيكه وتفور الفوان او الرغوه دي، هي يعني فوسي. لو هو خفيف كده وفيه رغوه، ده بيدل على ايه، ليفت فنتريكل فيلير. طيب لو هو تخين آم، ومصفر شوية، ممكن يدل على الأزمة. لو هو ريحته بقى وحشة، ده يدل لا قدر الله على لانج ابسس او خراج في الرئة. تمام كده. طيب برضه لازم نسأله انت بتكح بقالك قد ايه؟ لو بقاله زي ينجي 3 ايام، ده معناه التهاب في البسيط في الابر ريسبيراتوري تراكت. لو في خلال 3 اسابيع، ده اكيوت. لو اكتر من 3 مانس، ده ممكن يكون عنده كونيك بونكايتس او التهاب في الشعب الهوائية. برضو الناس اللي بيكون عندها جيرد، او اللي هو الارتجاع، الاسيدز الكتيرة اللي بتطلع على ان الارتجاع، ان بيكون فيه حمض زيادة في المعدة، فبيبدأ يطلع على الصدر بتاعنا، فده بيعمل كده زي التهاب في المنطقة دي، فبيخلي الجسم بتاعنا برضو يكح. تمام كده. فلو هو فترة طويلة، ممكن بقى اشك ان هو عنده جيد، او عنده ميكروب حلزوني هو اللي مخلي الاسيدز عنده فيها مشكلة. كارسينوما اللي هي الكانسر. تمام كده. طيب الناس بقى اللي بيجيلها مين، بيقولك الادلت، ممكن اللي بيجيلهم كحة متكررة ممكن يكون عندهم كونيك بونكايتس، اللي هو التهاب في الشعب الهوائية، خصوصا لو هو بيدخن. الاطفال برضو بيجيلهم كف، في خصوصا الناس اللي عندها هيستوري من الاكزيما، الازمه، او الهي فيفر اللي هي زي حمى القش، او الناس اللي زي عندها حساسيه كده من التراب او القش. تمام كده. كمان ممكن ان احنا نحط برضو الازمه في الاعتبار بتاعنا، ان الاطفال برضو صغيرين بيكون معرضين ان هم يجيلهم ازمه.
بيقولك كل ما يزيد العمر بتاع البيشنت كل ما يكون هو معرض للإصابة أكتر، إن هو يجيله التهاب في الشعب الهوائية، نمونيا، التهاب رئوي، وطبعا كارسينوما. بس دي مش كتير، بس الناس اللي بتدخن كتير بتبقى معرضة إن يجيلها كانسر في الرئة. ال السموكينج، الناس زي ما قلتلك اللي بتدخن بيكون معرضة أكتر لأمراض الجهاز التنفسي، بونكايتس، أبسس، كارسينوما. ممكن يحصل لهم COPD، ده obstructive pulmonary disease. ده بيكون فيه زي كده الرئة بتبدأ تضمر وتلزق في بعضها. تمام كده. طيب احنا دلوقتي خلاص انا جالي عشان نجمع بقى الايه كل اللي احنا قلناه. دلوقتي انا جالي مريض عنده كحة، تمام كده. اسأله الاول بقى لها قد ايه، طبعا بتكح بقى لك قد ايه حاجة. لو قال لي اقل من 3 ويكس دي معايا، اكتر من 3 ويكس خلاص تمام كده. طيب لو هو بيكح بس عنده ايه تيجا فاكتورز، او اللي هي العلامات الحمراء اللي هي خلاص لا البيشنت ده انا ما ينفعش اقرب منه خالص. لو هو قال لي انا بكح بس انا كمان عندي شيست بين، وجع في الصدر بتاعي، في دم هيمتوبسس، عندي وجع في الانسبيريشن اللي هو مش قادر ياخد نفسه، او اما يجي ياخد نفسه صدره بيوجعه، عنده نفسه قصير مش بيعرف يتنفس كويس، كل الحاجات دي لا دي مش تبعي. تمام كده. بيقولك كل السيمتومز دي suggest possible sinister pathology. sinister pathology يعني حاجة عنيفة أكتر، يعني مش viral infection، لا ده أكيد في مرض تاني أو في سبب تاني أقوى هو اللي عامل عندنا السيمتومز دي. تمام كده. الارجنسي او اف في، يعني انا لازم اقول للمريض لا انت ممكن تروح للدكتور في اي وقت، او اقول له لا لازم تروح دلوقتي حالا. تمام كده. فبيقولك لازم برضه هو يروح same day refill في نفس اليوم، على حسب برضه السيفيريتي بتاعة الأعراض بتاعته. لو هو مش قادر بقى ياخد نفسه خالص ده لازم يروح دلوقتي المستشفى ياخد جلسة نفس. لكن هو يقول لي ساعات وساعات، اقول له طب يا حاجة حاول تروح النهارده الدكتور. طيب احنا قلنا لو اكتر من 3 اسابيع ده لازم يفي. تمام كده. واقول له يعني يفضل تروح للدكتور بوقت ممكن، علشان برضه نشوف سبب الكحة عندك ايه. ان الناس اللي بيبقى عندها ازمة او البونكايتس او الحاجات دي او بتدخن، الكحة بتفضل عندها على طول مش بتروح. debilitating symptoms in older، يعني هو قادر يتحمل الأعراض اللي عنده ولا لأ. يعني مثلا هو خلاص بقى مش قادر يعمل كحة، نفسه بيقطع بيزق كده زي ما بيقولوا، أو الكحة بتخطفه، لأ ده مش قادر خلاص يستحمل كل الأعراض دي، فلازم يرجع للدكتور بتاعه. تمام. لو الكحة مستمرة سوري على طول نكتورنال في الاطفال، ده لازم ان هو يرجع للدكتور بتاعه، ان هو ايه ممكن يكون عنده لا قدر الله معرض للاصابه بالازمه. والازمه في الاطفال الصغيره بتتلحق يعني في الاول بياخدوا كده كورتيزونات، وبعد كده الدنيا بتتحسن بشكل كتير جدا. تمام كده. طيب احنا خلاص قلنا اللي هي تيجر بوينتس او البوكسز اللي احنا خلاص ما ينفعش نتعامل ونشرح البيشنت بتاعنا ان هو لازم يرجع للدكتور بتاعه. طب هي لو اقل بقى من 3 اسابيع، هسأله يا حاج هي الكحة بتاعتك ناشفة ولا ببلغم؟ طيب لو ببلغم او لو مش بلغم، احنا قلنا لو ببلغم لازم نتأكد بقى ايه هي شكلها ايه، والفسكوسي بتاعتها قد ايه، ولونها ايه، والحاجات دي كلها. فزي ما احنا قلنا لو هي ميكويد اللي هي بيضة وشفافة، او ميوكوبيولنت اللي هي تخينة شوية، خلاص. والسيمتومز associated with infection، يعني هو خلاص باين عليه ان هو عنده كحة، سخونية، زغنططة، الحاجات دي كلها خلاص ده باين ان هو viral infection. قادر تتحمل الاعراض دي حاجة خلاص، يقولك انا بكح شوية وحبة وبتروح وكده، خلاص هو قادر يتحمل الاعراض ده، فانا ممكن اتعامل معاه واديله دواء كح. لا لو هو عنده كحة بس مش قادر بقى يتحمل الاعراض بتاعتها، نفسه بيقطع، الكحة مجنناه، ان اغلب المريض اللي بيقعد يكح على طول ده بياخد كورتيزون، فالكورتيزون مش حاجة انا اقدر اديها للبيشنت في الصيدليه، لا لازم الدكتور يكتبها له. فاقول له لا خلاص يا حاج ارجع للدكتور اكتب لك مثلا كورتيزون او بخاخه او اي حاجه من كده. احنا قلنا لو في دم في الكحه او مع الكحه، لا لازم في ان هو يحتاج انتي بايوتيك، لازم الدكتور بتاعه يكتبه. تمام كده. طيب لو هي بقى نون برودكتيف او ما فيهاش بلغم، هسأله هي لسه حاصله دلوقتي يا حاج، يعني انت لسه بدأت تكح؟ قال لي عادي، يعني انا بقى كح بقالي يومين مثلا، استهويت الحاجات دي كلها خلاص. طب لا قال لي لا،
انا على طول بكح في الوقت ده. طيب اقول له يعني انت عندك مثلا اعراض حساسيه او حاجه من كده؟ لو قال لي، او اساله برضه العيله بتاعتك مثلا عندها ازمه او اي حاجه من كده. لو قال لي والله احنا عيلتنا على طول عندها مثلا حساسيه من القش، حساسيه من اي حاجه، مامة جده كان ماشي بالبخاخه على طول، فده لا لازم يفيه. طيب لو ما عندوش اي حاجه وخلاص عادي، ممكن يكون شم شويه طب عملت له كحه، ممكن اديله حاجه اي انتي هيستامين او اي دواء حساسيه هتهدي معاه الدنيا دي كلها. خلاص يبقى احنا قلنا لو هو بيجيله على طول في الفترة دي، لازم اسأل على الهيستوري بتاع العيلة بتاعه وعندهم ازمة ولا لا. طيب طيب قال لي لا، اقول له طيب هل في حاجة في الزور بتاعك مثلا؟ هل مثلا في وجع في الزور، في تضخم مش قادرة تبلع الحاجات دي كلها؟ آه لو قال لي لا تماما الزور بتاعي كويس خلاص. لو قال لي لا انا زوري وجعني، لازم برضه اعمل له يفين ان هو محتاج كده ايه انتي بايوتيك. تمام كده. طيب هل مثلا في بوست نازل تاب، يعني مثلا هل حصل لك هشح او حاجه من كده؟ لو قال لي تمام رشحت شويه خلاص اوكي، ده كده يعني فيال كما يكون كما يكون الكتاب، بيكح وعنده وجع في مناخيره والحاجات دي كلها، ممكن اقدر اتعامل. تمام كده. طيب لو هو بقى، احنا قلنا ايه كده خلاص، لو هو مفيش حاجه في زو، لو في حاجه في زو هنعمل له ويفي. طيب لو هو في ما فيهوش حاجه في زو، بس زي ما قلنا عنده تيجر فاكتورز او مش قادر يستحمل الاعراض زي اللي قلنا مثلا مريض حاله خاصه، الحاجات دي كلها لا لازم ارجع الايه للدكتور بتاعه. طيب لو اللي هو حاجة مثلا يقدر يبعد عنها، ممكن اعمل له avoidance. يعني هو مثلا لما بيشم تراب بيبدأ يكح او الاعراض دي بتبدأ تظهر، اقول له يا حاج البس كمام، ابعد عن اي تراب او اي حاجة ايه علشان الاعراض دي ما تجيلكش. تمام كده. طيب بيقول لي احنا قلنا طبعا لو استمرت اكتر من 3 اسابيع دي مش شرط ان هي تبقى برضه باثولوجي، او مش شرط ان هي يبقى سينستر باثولوجي او في حاجه اعنف. زي ما قلت لك الناس اللي بيبقى عندهم ازمه بيقعدوا يكحوا فترات طويله جدا. طيب احنا قلنا symptoms associated with infection، يعني هل مثلا الاعراض اللي مع الكح لاقي ان هي دور بعد مثلا عنده شويه سخونيه، بينف شويه، وجع خفيف في الزور بتاعه، علشان برضه ما نشكش مثلا ان هو عنده مشكله في القلب او جلد، لا هو باين ان هو مريض عنده برد بيكح. احنا قلنا طبعا لو في دم في السبيوتوم لازم ايه نعمل ايه فيه. طيب احنا ممكن برضو من الحاجات اللي ممكن، يعني مثلا الهواء بالتراب هو اللي بيعمل الاعراض الكحة دي، البليوشن او اللي هي اللقاح. في ناس بيبقى عندها حساسية في الربيع بسبب اللي هي البولين جينز دي، اما تشمها او تدخل في المناخير بتاعتها تعمل حساسية. تمام كده. طيب دلوقتي بقى بالنسبة للعلاج، احنا قلنا احنا هنعالج الأمراض. هو المريض بيكح هديله دواء كح، يا اما يطرد البلغم وينشفه، يا اما يهدي الكح. تمام كده. فانا لازم اديله حاجة تعالج الأعراض اللي عنده علشان ما يجيلهوش اي complications. تمام كده. تاني حاجة ان انا زي ما قلتلك ايه همنع الكومبليكيشن، هعالج الأعراض وامنع الكومبليكيشن. بالنسبة بقى للانتيبيوتكس، يعني ما فيش حد بيكح بياخد ايه انتيبيوتك، مفيش حد عنده برد بياخد انتيبيوتك، ان هو ده فيرال انفكشن. الانتيبيوتك شغال على البكتيريا، فهو لو هياخد انتيبيوتكس هو كده بيضعف الجهاز المناعي لوحده. تمام كده. طيب النون فارماكولوجيكال ثيرابي بتاعه الكف، اي حد بيبقى عيان بنقوله طب ما تشرب سوائل دافيه، خد استحلاب، الحاجات دي كلها. فالنون ميديكيتد لوزيجنز اللي هي الاستحلاب او اللي بتبقى زي كاميلا كده اللي موجوده في الصيدليات، دي بتهدي الكف عن طريق ان هي بتقلل الانفلاميشن والاريتيشن في الزور بتاعنا. تمام كده. الهيوميديفايرز او الفابورايزرز. تمام كده. يعني مثلا لو تسمعي اللي بيكح بيخلوه يشم ورق جوافه، بيقولوا له ورق الجوافه وبيقولوا شمه الاول. الهواء الدافي ده لما بيدخل على الزور بتاعنا بيبدأ يهدي اي التهاب، اي حاجه بتعمل عندنا الكحه المتكرره. تمام كده.
الكول ميست هيوميديفايرز نفس الفكرة كلها، اللي هي زي الاستنشاق والجوافة والحاجات دي كلها اللي بيبدأوا يستنشقوها دي علشان تهدي معانا الباسوي. تمام كده. بيقولك البيبي والاطفال الصغيرين لحد سنتين اما اجي انيمهم لازم انيمهم راسهم كده مرفوعه شويه. تمام كده. ده بيسهل ان السكيشنز تبدا ما تنزلش تاني على زوره فتعمل له مثلا خنقه او يبدا يكح وهو نايم. لا، دي بتخلي السكيشن تنزل على قدام فتطلع من المناخير بتاعه. تمام كده. ان هم مش بيقدروا ينفوا كويس. كمان ممكن انا اعمل له غسيل للمناخير بتاعه. بيجيبوا كده محلول ملح ويدخلوه من المناخير من الفتحه ويمليله الطفل في السكيشنز ومحلول الملح يخرج من الفتحة التانية. فده كتنظيف للسكيشنز او اي مخاط موجود، علشان برضو ايه المخاط ده اما بينزل على الصدر بتاعه لا قدر الله بيعمل له بداية التهاب بيبقى محتاج انتي بايوتيك. يشرب سوائل دافية كتير. تمام كده. ويتأكد من الهيدريشنز بتاعته. طيب العلاج بقى بتاعنا ان انا دلوقتي علشان ادي دواء عيان مثلا بيكح فانا هديله حاجه مثلا طائر للبلغم. ليه؟ علشان يطلع كل السكيشنز كل المقايض اللي موجوده. فخلاص انا كده نظفت الباسواي بتاعي فخلاص هو مش هيكح تاني. تمام كده. بيقولك الماده الفعاله عندي اللي هو الجوافينيسين هي الاكسبكتنت الوحيد اللي هو ليه دليل على الافكتفنس بتاعته. تمام كده. ليه؟ طيب انا بحطه بقى في الاوتوسي ميديكيشنز علشان هو ليه سيفتي ريكورد دوكيومنتد. تمام. ملهوش اي دراج انتراكشنز. ان الناس بتحب مثلا اللي بيكح، مش كل حد بيكح بيروح للدكتور، لا اللي بيكح بينزل الصيدليه يجيب دواء كحه وخلاص. تمام كده. الاكسبكتنس دي بتغير الفيسكوستي بتاعه الميوكس بتاعي، بتخليه اخف شويه، بتقلل الفيسكوستي بتاعته علشان يسهل الطرد بتاعه. تمام كده. كل ادويه الكحه بيبقى فيها الجوانفينيسين، وكمان ممكن يبقى من غير سكر للناس اللي عندها السكر. تمام كده. طيب احنا قلنا ان هو الاونلي ال FDA approved expectorant هو الوحيد اللي هو approved من ال FDA. تمام كده. احنا قلنا هو بيقلل الفيسكوستي بتاعه الميوكس علشان يسهل على البيشنت ان هو يطرد. تمام كده. الجوافينيسين مش بيستخدم في الكونيك كاف اسوشيتد ويز اللي هي الكونيك لور ريسبيراتوري تراكت انفكشن زي الاسما وسي او بي دي والسموكرز كاف. هو كل وظيفته لو في انفلاميشن في الابر ريسبيراتوري تراكت او شوية بلغم صغننين هم دول اللي بيبدأ يتوضوا. لا لو حاجة بقى عميقة شوية الميوكس بيبدأ يعني مثلا لو حد عنده اوبستراكتيف بيدخل عملية بيسحبوا كل المية الزيادة وكل الميوكس الزيادة. فلو حد عنده مشكلة اكتر من كده لا مش هينفع ياخد اكسبكتنت ان هو مش هيعمل له حاجة. تمام كده. السايد افكت بتاعه بيعمل احساس بالغثيان والترجيع، بيعمل شوية دوخة صداع، ممكن يعمل دايرية، وجع في المعدة. اغلب الادوية يعني بتعمل وجع في المعدة والصداع والحاجات دي كلها. طيب بيقولك اللارج دوز ممكن تتاخد لوحدها او combination with ephedrine او pseudoephedrine have been associated with renal calculi. تمام كده. اللي بياخد كميات كبيرة ممكن يكون معرض ان هي يحصل له حصوات في الايه في الكلى. طبعا ما ينفعش الناس اللي عندها حساسية منه. طيب الانتي توصف يعني مهدئ للكح. احنا قلنا لو حد عنده كحة ببلغم هياخد اكسبكتون. طيب هو لو عنده كحة ناشفة هياخد انتي توصف او مهدئ للكحة. تمام كده. هو طبعا الانتي توصف ده احسن حاجة للناس اللي عندها كحة ناشفة. تمام كده. بيقولك احنا مش بنستخدم الانتي توصف للناس اللي عندها كحة ببلغم. ليه؟ دلوقتي احنا عاوزين نتخلص من البلغم واي حاجه دخلت الاي واي بتاعنا. طيب لو انا منعت الكحه دي خالص هيفضل البلغم الميوكس بالحاجه اللي دخلت سواء تراب او اي حاجه دي موجوده في الريسبيراتور بتاعي، فهيكون سهل قوي ان يحصل عليها سكندري بكتيريال انفكشن. مثلا بدل ما هي كحه بسيطه ممكن تقلب معايا لا قدر الله بسي او بي دي او ازمه او ابسس او ان جهاز المناعه بيبدا يضربها فبيتجمع معاه وممكن يعمل لي خراج. تمام كده. طيب الادويه بقى بتاعتنا الايه اللي هي الكودايين والفلوكودايين والديكستروميثورفان. تمام كده.
المشكلة الادوية اللي هي الانتي توسيف دي اغلبها آه، بتتفاعل مع الادوية العادية، ادوية الضغط، السكر، القلب، الحاجات دي. فانا لازم بيكون استخدامها فترة قليلة بحيث امنع اي انتراكشنز مع اي ادوية تانية البيشنت بتاعي بياخدها. طيب بالنسبة بقى للكودايين، الكودايين ده شيلدو ناركوتيك، هو يصنف تبع ادوية الجدول. على فكرة الكودايين شبه المورفين قوي في الاستراكشر بتاعه، تمام كده. فبالتالي الاستخدام بتاعه مش احسن حاجة، ان في ناس كتير بتضرب. بيقولك الكودايين لازم الجرعة بتاعته او الدوز بتاعته ما تزيدش عن 200 مللي جرام لكل 100 مليمتر. ليه؟ علشان امنع الناس تضرب، تمام كده، او الناس تاخده تعمل بيه دماغ. الكودايين زي ما قلت لك هو شبه المورفين، بيبقى ميثايل مورفين، بيشتغل سنترلي على مركز المخ، مركز الكح في المخ، علشان يقلل ايه ال ال الفريكونسي بتاعها، تمام كده. طيب الكومن بقى سايد افكت بتاعته النوزيا، الفوميتنج، السيديشن، ان هو طبعا بيتضرب، فطبيعي ان هو يعمل كده حالة هذيان وخمول واحساس بالترجيع ودوخة، تمام كده. الليسال دوس يعني الجرعة القاتلة بتاعته 51 جرام من 100. استخدام طبعا البيكودين بيستخدم ساعات، بيستخدموه مع السي ان اس ديبريسنت، الحاجات اللي بتهدي او نايم، ان هو زي المورفين، فبيستخدم كمخدر، تمام كده. امتى مستخدمش المورفين؟ مع الناس اللي عندها حساسية منه، الناس المدمنة، ان هو مش هيعمل معاه نتيجة قوي، ان هي بتبقى متعودة محتاجة جرعات عالية. ديون جلابو، الناس الحوامل والبتوضع والحاجات دي كلها ببعد عنها. طيب البيشنس اللي عندها الأسمة أو سي او بي دي، اللي هو الكونيك، اللي هو انسداد في الفلاء، تمام كده. الناس التانية اللي بتاخد اسبياتو ديبريسنس او سيديتيفز، الناس التانية اللي بتاخد مهدئات تانية، فعلشان ما زودش معاه الدنيا كلها، تمام كده، ان انا هديله حاجة بتنيم وهو اوريدي بياخد حاجة بتنيم، ممكن يدخل في كوما. الديكستروميثورفان الديكستروميثورفان هو الايكوبوتن، يعتبر زيه، تمام كده. الديكستروميثورفان الايكوبوتنت يعني مساوي ليه في القوة والفعالية، زي الكودايين كاز ايه انتي توزف او طايد او مهدئ للكحة. آه بيقولك الديكستروميثورفان في الجرعة بتاعته اللي انا بحطه في دواء الكح ملهوش اي انالجيسيك، سيديتيف، ريسبيراتوري ديبريشن او اديتيف بروباتس، يعني هو ملهوش اي حاجة، مش بينيم، مش بيهدي، يعني في الجرعة اللي انا حطاه في الدواء مش هيعمل لي اي حاجة، تمام كده. ديكستو اللي هو اكيد اخدته في الاناليتيكال اورجانيك، ان بيبقى في الادوية بتبقى دي او الا على حسب اللي هو الاستجابة بتاعتها للضوء، تمام كده. فهو الديكستو انالوج بتاع الكودايين، تمام كده. يعني لو الكودايين مثلا بيلف يمين هو بيلف شمال. بيشتغل برضه سنترلي على المظلة او مركز الكح في البين علشان يقلل الفريكونسي بتاعها. الديكستومورفين بيكون ليه بوليميريك ميتابوليزم، ان هو بيبدأ يتكسر في هاف لايف من ساعة ودقيقتين لساعتين وتلت، من ساعة وتلت لساعتين وتلت، تمام كده. يعني ايه عنده بوليميريك ميتابوليزم؟ ان هو بيبدأ يتقسم لبوليمرز صغنططة، بعد كده دي بتبدأ تخرج في الرينج من ساعة وتلت لساعتين وتلت، تمام كده. الهاف لايف بتاعه او المدة الحيوية اللي بيبدأ يشتغل فيها بتبقى 45 دقيقة، وبعد كده بيتكسر. بيقولك الافيكاسي، الفعالية والسيفتي بتاعته في الأطفال لسه ما أثبتوهاش، فاحنا مش بنلجأ له للأطفال قوي. السايد افكت اللي هو الدوخة، الإحساس بالترجيع، وجع في المعدة، ممكن يعمل شوية إمساك. الديكستروميثورفان اوفر دوز ممكن بيعمل بقى ايه؟ ان هو برضه شبه المورفين، ممكن بقى يعمل اللي هي الاعراض الكونفيوجن، الاكسايتيشن، اللي هي زي اعراض الادمان كده. الارك اللي هو الواحد بيبقى دوخة بارك كده. ممكن يعمل كمان vomiting، respiratory depression، ممكن يعمل ايه ده في الجرعات العالية يعني.
ممكن الديكستوميثورفين بيزود الريسك بتاع السيروتونين سيندروم. تمام كده. في ناس بتاخد اللي هي الادويه اللي هي ادويه الاكتئاب زي المونو امين اوكسيديز انهبيتورز والسيلكتيف سيروتونين ري ابتيك انهبيتورز والترامادول والحاجات دي. فانا باخد اصلا ادويه بتعمل لي ديبريشن، واصلا ديكستوميثورفين ده شبه الكودايين برضه شغال على السي ان اس، فممكن يعمل لي ديبريشن، فما ينفعش اخد الاتنين مع بعض. تمام كده. اللي هي الحالة السيروتونين سيندروم ان هو بيحصل يعني زي ارتفاع كده في ليفل السيروتونين، فالبيشنت بيحصل له زي خلل. تمام كده. لازم لو انا هاخد ده مع ده لازم اوقف على الاقل قبلها ب 14 دواء، اي 14 يوم اي دواء انا باخده. تمام كده. الناس طبعا اللي عندها هايبر سنسيتيفيتي ما ينفعش تاخده. الابيوز ممكن يتضاف فعلا. احنا قلنا السيروتونين سيندروم. بصي، هو انا مش عارفه انت اخدتي المونو امينز والسيروتونين والحاجات دي كلها، بس الدواء بتاعي او المخ بتاعي بيبقى فيه زي بالانس كده بين السيروتونين والدوبامين. تمام كده. فانا لما باخد اي علاج بيشتغل على السيروتونين بيبدا السيروتونين ده يقل فالدوبامين يزيد. تمام كده. فزياده الدوبامين هي اللي بتعمل لي زي خلل او لخبطه في المود والمزاج بتاع المريض، يبقى زي مقفوه كده بقى. الانتي هيستامينز بتستخدم في treating non productive cough اللي هي الكحة الناشفة. السيديتيف سايد افكت طبعا كل ادوية الحساسية بتنيم شوية، الالرجي الحاجات دي كلها بتنيم. فالافكت بتاعها ان هي بتهدي البيشنت، بتخليه ينام فما يقعدش يكح فما يصحاش بالليل. طيب الانتي هيستامينز دي بيكون ليها انتي ماسكارينيك بروبرتيز. انا برضو الماسكارينيك والنيكوتينيك ريسبتورز دي موجوده في الفارما، بس بكل بساطه ان اي حاجه في الجسم بتاعنا بيكون ليها ريسبتور بتاعها. تمام كده. ففي سيستم اسمه ماسكارينيك وفي سيستم اسمه نيكوتينيك. الماسكارينيك ده زي بيقلل السكيشنز بتاعتنا، بيشتغل على مناطق معينه في الجسم اللي هو السمباثيك والباراسمباثيك. تمام كده. فهو شغال على الماسكارينيك بروبرتيز، فدي ممكن تعمل عندنا بوستات enlargement، ان هي تكبر البوستات. كمان بتأثر على ضغط العين، ان هي بتقلل السكيشنز. تمام كده. امثله بقى الانتي هيستامين اللي هو الدايفينهايدامين. ده نون سيلكتيف فيرست جنريشن انتي هيستامين، بيكون ليه سيداتيف انتي كولينرجيك بروبرتيز. تمام كده. في الزوم باذن الله هتكلم معاكي على الكولينرجيك والنيكوتينيك والماسكارينيك والحاجات دي كلها. السايد افكتيف برضه بتاعه اي انتي هيستامين بينيم شويه، بيعمل دوخه، بيعمل اسبيراتوري ديبريشن، الهدوء، بيقلل السكيشنز. طبعا ما ينفعش مع الناس اللي عندها هايبر سنسيتيفيتي. اي دواء ان البيشنت عنده منه حساسيه ما ينفعش ادهوله. الدايفينهايدامين ممكن يعمل اكسايتابيليتي، ان الطفل كده بيبقى مصهلل او عنده نشاط كده زياده في بعض الاطفال بسبب بقى الريسك بتاعه. الادويه اللي فيها لازم تتحط معاها ايه؟ دايف بيتحط معاها دايفينهايدامين containing product زي التوبيكال برودكت علشان اقلل السايد افكت بتاعه. وكمان بيحطوه ساعات شويه مع الكافيين علشان هو ينيم والكافيين يصحي. الديميولسنت زي العسل بقى، الحاجات الشعبيه بتاعتنا اللي هو انا مثلا لو عيان خايفه منه او عنده اي سايد افكت او عنده اي حاجه من كده بخاف اديله اي دواء، فاديله مثلا اقول له اشرب عسل، حبه البركه، الحاجات دي كلها بتهدي الكحة.
طيب السبيشال بقى بوبيوليشن، لو انا مثلا المريضه بتاعتي حامل ما ينفعش اديلها كودايين، ده كاتيجوري سي. الدextromethorphan كاتيجوري سي. الجوافينيسين برضو كاتيجوري سي. اللاكتيشن، الكودايين بينزل في اللبن، فممكن برضو يعمل اي سايد افكت للبيبي بتاعي. مفيش دليل الدextromethorphan ان هو بينزل او مش بينزل، فانا برضو ببدأ اتجنبه. الدايفين اهيدامين او اللي هو الانتي هيستامين ده كاتيجوري بي، اقدر اديه للبيشنت بتاعتي لو هي حامل. بس المشكلة ان هو برضو بينزل في اللبن، فممكن يعمل للبيشنت بتاعي بقى صهلالة، يعمل له اتابيلتي، ما يعرفش ينام كويس والحاجات دي كلها. طيب ايه، هنتكلم بقى عن الدوزج، اللي هو امتى البيشنت بتاعي ياخد الدواء. الجوافيسين ينفع من اول 6 سنين، احنا قلنا ملهوش اي انتر اكشن، هو الاونلي FDA ابروفد، كويس وحلو زي الفل، تمام كده. الكودايين فوق ال 18 سنة، ليه؟ ان احنا قلنا الكودايين ده بيتضاف، بيعمل سيديشن وكونستيبيشن. الفلوكودايين ينفع من اول 6 سنين. الديكستروميثورفان اكتر من 12 سنة. الانتي هيستامينز وخصوصا الفيرست جنريشن اللي هو الدايفين هايدامين من اول 6 سنين. تمام كده. بيقولك يفضل ان احنا لما نيجي ناخد الفيرست جنريشن انتي هيستامين ان انا احط معاه دي كونجست او حاجه للاحتقان، علشان برضو تعالج اي الفيروس لو في اي رشح او اي احتقان في المناخير بتاعتنا كمان، تمام كده. بس كده خلاص يعني، وباذن الله اسمعي الفيديو ده، ولو في اي حاجه باذن الله هنتناقش مع بعض سوا في الزوم.